مرحبا، كيفكن؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. كنتوا عم بتشوفوا فيديو اليوم. اهلا وسهلا فيكم بقناة رندا ورولاف بفيديو جديد. فيديو اليوم فيديو كتير مختلف، ما انه فلوق ولا مقلب ولا اي شي. مثل ما شفتوا بالعنوان، اليوم رح نعمل مع بعضنا اكلة كريسبي كتير طيبة. بس اول شي، اذا ما كنتم مشتركين بالقناة اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس لحتى يوصلكم كل شي جديد عم ننزله. هون مثل ما تكونوا شايفين عندي صدور الدجاج. طبعا غسلته وقطعته قطع رفيعة يعني. وهلأ رح اضيف عليها التوابل: ملح وبابريكا، كمان كمون، وهون حطيت لها كمان شوية فانيليا بتعطيها طعم كتير طيبة. وكمان راح نحط فوقها شوية حليب. طبعا حليب هون حطيت شوي، بعدين طلع في يعني بده كمان فيه نقص حليب، رجعت زودت الحليب مرة تانية وضفت لها معلقة طحين. وهلأ رح اخلطهم منيح مع بعض لحتى التوابل كلها تتجانس مع بعضها وتعطيها نكهة كتير طيبة. طبعا فيكن تتبلوها قبل بيوم مثل الشاورما، وفيكن تتبلوها قبل بساعة بعدين تقلوها، كمان بتعطي نتيجة حلوة يعني وطعم طيب. وكمان فيكن تضيفوا عليها هيل مطحون وزنجبيل مطحون وشوية فلفل أسود، كمان تعطيها نكهة كتير طيبة. هلأ هون بعد ما جهزت اللحمة تركتها على جنب. هلأ بدي أقشر البطاطا مشان أقليها. طبعا نروح قلب البنات البطاطا المقلية، البنات كتير بيحبوا البطاطا المقلية. فهلأ مثل ما تكونوا شايفين راح أقشرها بعدين أغسلها، وراح أقطعها هالمرة بالقطاعة اللي هيك بتجي موديلها مثل بطاطا الدربي. يعني راح يكون اليوم شكلها مختلف لحتى البنات يتحمسوا يتشجعوا مشان ياكلوا، لأنه بهاي الفترة أكلهم كتير صاير قليل وما عم يشفوا من القريب. ما بعرف شو قصة هالقريب عن جد. حتى ولاد بنت حماي، ابن أختي، يعني بنت سلفي، كمان كلهم هيك صايرين. ما بعرف ليش، كأنه في فيروس جديد. يعني حتى الكبار والصغار كلهم مقربين. يعني بتشربي الدواء بيخلص الدواء ولا كأنه أخدتي شي، لا بتستفيدي عليه ولا شي. فبدل الأدوية أنا شو بعمل؟ بجيب رمان وبجيب الحمضيات البرتقان والليمون وبطعميهم للبنات. يعني بعصر البرتقان مع الليمون وبياكلوا رمان. هدول أحسن شي، أحسن من الأدوية الكيماوية واللي ما بتعطيهن لا فايدة ولا شي، بس مجرد انه بيضروهم كمان. ليش؟ لانه كله كيماوي. فقلت احسن ما اروح جيب ادوية بعد ما جبت انينتين من شراب الالتهاب يعني ما استفدت عليه، وانينتين من شراب السعلة كمان ما استفدت عليه. فراح اعطيكم وصفة للسعلة كمان كتير يعني منيحة مجربة. اول شي دبس العنب كتير مفيد للسعلة، بس بناتي ما بيحبوها ما بيشربوها ابدا. وتاني شي الطحينة، كمان يشربوا معلقة طحينة الصبح ومعلقة المساء، كمان كتير مفيدة مشان السعلة. كمان هالشغلة بناتي ما بيحبوها. يعني كل شي مفيد لجسم الإنسان الولاد ما بيحبوه، وكل شي مضر بتلاقوا فورا بدهم يشربوا وياكلوا منه وكتير طيب. فهدول الشغلتين ما بياكلوها ولا بيشربوا منها. فهداك اليوم بنت حماي قالت لي انه مشان السعلة يعني عن جد مجربة وكتير مفيدة. بتجيبي بندورة وبتفرميها وبتضيفي فوقها توم كمان مدقوق او مفروم، وبتحطي لها معلقة عسل ورشة ملح وشوية زيت زيتون، وبتخلطيهم مع بعضهم بتاكل منه معلقة، يعني تقريبا مثل السلطة بس بينضاف عليها عسل كمان. والله هداك اليوم رولاف من كتر ما كانت عم تسعل عن جد ما كان فيها تنام المساء ابدا. يعني شوي تاني راح تستفرغ من كتر ما عم تسعل. للساعة 3 4 سهرت معها. فعملت لها هاي الوصفة والحمد لله أول معلقة أخدتها يعني ووقف السعلة. يعني عن جد وصفة رهيبة كتير إنه استفدت عليها. بس بالزور لحتى يعني أكلت معلقتين وشربت فوقها كاسة مي لحتى تروح. قال كتير حادة لأنه حطيت معها توم إجباري، يعني عملت كمية قليلة فالتوم راح يكون حاد. فالحمد لله والله استفدت عليها. الحمد لله هلأ ما في سعلة ولا شي، بس لسه ما طابوا منيح من القريب. فمشان هيك انا ما بقطع من البيت الرمان والبرتقان والليمون. هون جبت البطاطا من البيم على اساس كنا رح ناكلها هيك، بس بعدين بعد ما طلبوا الكريسبي قلت رح احطها مع الكريسبي. يعني هالمرة بدي اعملها بهي الطريقة، طريقة مختلفة عن المرات الباقية. يعني بالعادة بحطها بالطحين
بتبل الطحين وبحط فوقها فانيليا وملح وبابريكا وشوية فلفل أسود وشوية نشا لحتى تعطي قرمشة. بس هالمرة شو عملت، جبت الشيبس مثل ما لكم شايفين وفرمتها هيك لحتى تصير ناعمة مثل الطحين، وحطيت فوقها شوي كمان شوية طحين وشوية نشا لحتى تعطيها قرمشة وطعمة طيبة. وعن جد كتير كتير كانت طيبة، يعني ما بعرف حتى ما أخذت وقت بالقلي أبدا، يعني دقيقتين 3 كانت الكريسبي جاهزة. ليش؟ لأنه أنا قطعتها قطع رفيعة، يعني ما لازم تكون سميكة. فهون ضفت فوقها النشا مثل ما لكم شايفين، وهلأ رح أضيف فوقها شوية طحين. هيك كانت طبختي اليوم، لأنه البنات كانوا مشتهين على الكريسبي. قلت أحسن ما وصي من المطعم، أولا بيكون غالي، ثانيا يعني ما بعرف ما بحب أكل المطاعم كتير، إنه كل شي بيطلبوه بعملن إياه بالبيت، حتى الشاورما والكبابي كل شي. أوقات كمان المشاوي بعملها بالفرن، وصورت لكم بالفيديوهات الماضية كمان. كتير بتعطي طعمة طيبة وما بتكلف أبدا، بتكون يعني أوفر من ما تشتريها جاهز. وبدي أقول شغلة كمان مشان العزيمة تبع اللي عملوها بالمسجد الأموي تبع الشيف عمر، مدري أبو عمر. فما بعرف شو بدنا نقول، عن جد يعني الله يرحم اللي ماتوا، والمصابين كمان الله يشفيهم. ما بتعرفي بدك تحطي الحق على مين، بدك تحطي الحق على الشيف أو على العالم اللي هجمت هالهجوم الكبير. وما بعرف شو بدي أقول، عن جد يعني ما ماتوا بالحرب ولا ماتوا بالقصف ولا ماتوا يعني بنوع من أنواع الأسلحة. فهيك اجت نهايتهم انه يموتوا بهاي الزحمة من كتر ما كان عم يدفشوا بعض. يعني ما بتعرفي تحطي الحق على مين، على هدول العالم ولا على الشيف. يعني حتى النسوان والولاد والختايرة والزلم كلهم يعني في كتير عالم كانوا محجبات، انه كيف يعني بتفوتي بهاي الزحمة مشان انه وجبة اكل. فما بعرف عن جد شو بدي اقول، يعني شي بيزعل عن جد. فالله يرحم اللي ماتوا والله يشفي المصابين كمان. فانه انا برأيي كان انه بدل ما يعمل هاي العزيمة بالجامع الأموي انه يعمل وجبات اكل ويوزعها على العالم، او يوزعها على البيوت، او يعمل كراتين معونة مثلا ويوزعها. انه احسن من هالعزيمة اللي عملها، واحسن من هالحكي اللي حكوا العالم عليه. فما بتعرفي الحق على مين، الحق على الشيف. يعني هو اكيد ما كان قصده انه يموتوا هدول العالم او هدول المصابين ينصابوا يعني. فهو كان قصده انه يعمل عمل خير. طبعا ما حدا بيعرف نوايا العالم شو، في منهم قالوا انه عمل هالشي مشان الترندات والمشاهدات، ونحن ما فينا يعني ندخل بنوايا العالم. يعني قد ما كانت نيته اكيد ما كانت نيته انه يموتوا يعني 3 4 اشخاص. ما بعرف مرة قالوا 7 مرة قالوا 5، يعني ما في اعداد دقيقة بهذا الشي كمان. فهو كانت نيته انه يعمل عمل خير، يعمل وليمة وعزيمة وهيك شغلات. فانا برأيي انه الاحسن من هالشغل كله كان انه يعمل وجبات ويوزعها على العالم، احسن ما صار هالمصيبة هاي اللي هلأ صارت وصارت العالم تحكي فيها، واللي بيقول العالم جوعانة واللي بيقول هيك. يعني ما بعرف، اهم شي عند الانسان هو عزة نفسه وكرامته. فانا لو محلهم عن جد، لو شو ما كانت الظروف وشو ما كان، انه ما بروح وبفوت بهاي الزحمة مشان انه وجبة اكل. حتى شفتوا انه الوجبة كانت صغيرة مو كل هالقد، يعني هو صحن كل شخص يعني. حتى قالوا انه ما في معالق انه العالم ياكلوا فيها، عم يخترعوا شغلات من عندهم لحتى ياكلوا هالوجبة. يعني ما بعرف شو بدي اقول، عن جد الله يهدي الجميع. مثل ما لكم شايفين هون، بعد ما قليت البطاطا قليت الكريسبي، ما اخذ معي وقت ابدا، وعملت جنبها هاي السلطة الروسية كتير طيبة. اوقات بحط الزبيب كمان معه، بيعطيها طعم كتير طيب، بس بناتي ما كتير بفضلوا الزبيب بهاي السلطة، فمشان هيك عملتها من دون زبيب. وهيك كانت طبختي لليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم يا رب. لا تنسوا اللايك والاشتراك، واستنوني بفيديوهات جديدة، وباي باي.